معكم معاذ دكتور في الصيدله. اليوم غندوي لكم على واحد الموضوع اللي ولاو كيعانيو منه بزاف الناس، واللي ولا من الامراض اللي ديال هذا العصر، اللي هو مرض السكري او الديابيت. دونك اشنا هو هذا المرض ديال الديابيت او مرض السكري؟ شنو هما الانواع ديالو؟ شنو الفرق بين الانواع ديالو؟ وشنو هما طرق العلاج والنصائح اللي خصنا نديرو معاه؟ دونك هادشي كامل غادي نجاوبكم عليه. ولكن قبل ما نبدا الشرح، الا كنتي اول مره غادي تشوف لي فيديو ديالي، ما تنساش تابونا في لاشين، تاكتيفي لي نوتيفيكاسيون كومسا يبقى يوصلك ديما الجديد ديالي. نبداو على بركه الله. الديابيت او مرض السكري هذه سي اون مالادي كرونيك، يعني مرض مزمن اللي كيعني خلل في استخدام وتخزين السكر اللي كليناه في الماكله ديالنا، اللي في النتيجه التركيز ديال السكر في الدم اللي كيتسمى الجليسيمي كتطلع، كتولي كتسمى هيبرغليسيمي. والسبب ديالو كيكون سبب هرموني، اللي واحد الهرمون كيتسمى الانسولين. وهذا الهرمون ديال الانسولين يا اما كيكون وما دايرش خدمته كوم يلفو، يا اما ما كاينش. وهذا هو الفرق بين لي تيب دو ديابيت. كاين ديابيت دو تيب 1 وديابيت دو تيب 2، يعني مرض السكري من النوع الاول ومرض السكري من النوع الثاني. انا غنزيد نبسط لكم مزيان. الانسولين واحد الهرمون اللي كيفرزو لينا البنكرياس، اللي هو هذا اللي الدور ديالو هو كيخلي لينا التركيز ديال السكر في الدم في النيفو العادي ديالو. الوغ الا كلينا شي حاجه حلوه بزاف، فالتركيز ديال السكر في الدم اللي هو الجلوكوز كيطلع، وهنا البنكرياس كيزيد يفرز بلوس دانسولين باش داك التركيز ديال السكر الدم كيرجعو لديك الدرجه العاديه ديالو، التركيز العادي ديالو. دابا غنوريكم الفرق ما بين انسان عادي وانسان عنده مرض السكري من النوع الاول وانسان عنده مرض السكري من النوع الثاني. نبداو بانسان عادي باش تفهموا الاشياء مبسطه مزيان. دونك فاش كيطلع لنا التركيز ديال السكر في الدم، والسكر هو الجلوكوز، وفاش كيطلع كتولي كتسمى هيبرغليسيمي، هنا كيجي البنكرياس اللي وريتكم قبيله كيفرز لنا الانسولين. علاش؟ حيت الانسولين هو الساروج باش يدخل هذاك السكر، كيدخل للخليه باش يتحول لطاقه. الا ما كانش الانسولين ما كيبقى ديما السكر زايد في الدم. دونك فاش كيكون هذاك الانسولين كاين واحد المستقبلات ديالو في كل خليه. ناخذوا هذه هي الخليه، كاين مستقبلات ديالو كيجي كيلصق عليها باش كتحل الخليه، باش كياكتيفي واحد البروتين اللي كيدخل لينا هذاك السكر، كيدخلو للخليه عاد باش كيتحول لطاقه. وبهذه الطريقه التركيز ديال السكر كيبقى ديما مقاد في الدم. دابا كنظن انني فسرت لكم الاشياء مزيان وبسطتها مزيان باش تفهموا كيفاش التركيز ديال الدم التركيز ديال السكر كيفاش كيبقى مقاد في الدم، وما كنطيحوا لا في ايبوغليسيمي يعني التركيز ديال الدم التركيز ديال السكر كيهبط، يا اما ايبرغليسيمي يعني التركيز ديال السكر كيطلع في الدم. دابا ندوزو الناس اللي مرض السكري، يعني لي جون ديابيتيك. فملي الانسولين ما كيبقاش يتفرز بمره، هذا هو النوع، هذا هو التيب دو ديابيت دو تيب 1، يعني مرض السكري من النوع 1 الاول، واللي كيتسمى اوسي انسولينو ديبوندون دي اي دي. يا اما الانسولين كيكون ولكن كيكون كيتفرز بواحد الكميه قليله، هذه كتسمى انسولينو بيني. ويا اما عاوتاني كيكون الانسولين مفروز ولكن ما كيديرش خدمته، يعني هذوك المستقبلات ديالو اللي كاينين في الخليه ما كيمشيش يلصق فيهم باش يدير طريق للسكر يدخل الخليه باش يتحول لطاقه، وهذه كتسمى انسولين ريزيستونس، اللي هذا هو النوع الثاني ديال السكر، مرض السكري من النوع الثاني ديابيت دو تيب 2، اللي بهذه الطريقه كيبقى ديما الانسولين طالع، السكر كتسمى هيبرغليسيمي، وهذا كيتسمى نون انسولينو ديبوندون. غنزيد نفسر لكم اكثر باش تقدر تفرز ما بين مرض السكري من النوع الواحد ومرض السكري من النوع جوج، يعني ديابيت دو تيب 2 ديابيت دو تيب 1 لا ديفيرونس بيناتهم. نبداو بديابيت دو تيب 1، يعني مرض السكري من النوع الاول. هذا عنده واحد الاعراض باش كنديتيكتيوه باش كنعرفوه، وكيقدر يجي ابتداء من الصغر، يعني اي واخا الدراري الصغار كيقدروا يتصابوا به. دونك ملي التركيز ديال الدم كيبقى طالع، الجلوكوز كيبقى طالع، كتكون عندنا اون هيبرغليسيمي، وكتجي الوقيته ديال الفلتراج، يعني هي الكلاوي كيفلتري لينا الماكله وكاع داكشي اللي كليناه. يعني ملي كيكون السكر التركيز ديال السكر طالع بزاف، ضروري ما كيتفلتراش مع الكلاوي ما كيقدرش، دار جهدو ما كيقدرش. دونك هذاك السكر اللي بقى زايد كيدوز لينا النبوله اللي هي لا فيسي، وبالطبيعه ديال السكر كيجر الماء. دونك كاع داك الماء اللي عندنا في الذات ديالنا غادي يتجر حتى هو لا فيسي، والانسان كيولي يتبول دغيا، وهذه كتسمى بوليوري. وبطبيعه الحال فملي هذاك الماء كيمشي وكيخرج كتولي تبول بزاف، دونك خرجتي بزاف ديال الماء كيولي الانسان كيعطش بزاف، دونك خصو يشرب بزاف، وهذه كتسمى بوليديبسي.
بما ان السكر خرج من لو كور ديالنا، يعني خاصنا اون سورس دينيرجي، خاصنا واحد الطاقه اللي غنتحركوا بها، غنديروا بها لي فور فيزيك. دونك غتجيك الرغبه في الاكل، خاصك تبقى تاكل بزاف. وبما ان السكر ما كيدخلش للخليه، ما كنستافدوش منه، يعني الانسان غيضعف، واخا كياكل بزاف غيضعف. وهذا مشكل اللي كيعانيو منه بزاف، سورتو الدراري الصغار اللي كيسحبوا عندهم فقدان في الشهيه، ولكن هما راه عندهم مشكل ديال السكر. بزاف الناس كيقول لك انا كناكل بزاف ومع ذلك ما كتبانش فيا. دونك راه هذا مشكل، يقدر يكون مرض السكري عندك. دونك باش اون فوا يبانوا لك هاد الاعراض هادو، اول حاجه ديرها تعبر السكر ديالك، ودو بريفيرونس كيتعبر في الصباح قبل الفطور. في اي فارماسي ولا باغا فارماسي ولا لابوغاتوار، تمشي تعبر السكر ديالك. الا عطاك قبل الفطور باقي ما واكلش، عطاك غرام فاصله 26، ولا عبرتيه في اي وقيته في النهار وعطاك جوج والفوق، هنا راه كتاكد ان عندك مرض السكري. ندوزو دابا للديابيت دو تيب 2، يعني مرض السكري النوع الثاني. هذا عكس النوع الاول. علاش؟ حيت كما قلنا النوع الاول عنده واحد الاعراض كنقدروا نديتيكتيو هذاك المشكل، النوع الثاني ما عندوش الاعراض، ما كيبانوش. حتى الا بانوا ما كيبانوا حتى كيوصل الانسان للخمسينات في عمره. وكيكون سورتو عند الناس اللي كياكلوا ليدان بزاف، كيكون الكوليسترول طالع، والناس اللي عندهم ان سور بوا، يعني كيكونوا وازنين بزاف. دونك المشكل الاول هو انه ما كيبانوش الاعراض. دونك ضروري خاصك تبقى مداوم على التحاليل ديالك باش كتعرف واش عندك ولا لا. والمشكل الثاني هو انه الا كان عندك وما داويتيش، التفاقم ديال الوضع كتقدر تمشي من ديابيت دو تيب 2، يعني من مرض السكري النوع الثاني، كتقدر تولي فيك مرض السكري من النوع الاول، اللي الاول صعب من الثاني. دابا ندوزو لطرق العلاج. بالنسبه للمرض السكري من النوع الاول، يعني ديابيت دو تيب 1، هنا ما كاينش الانسولين، ما كيتفرش. دونك هذاك الانسولين غنشدوه غندخلوه واجد، اللي هما الناس اللي كيدقوا البرا، اللي كيانجيكتاو الانسولين. وبزاف الناس اللي كيدقوا الانسولين غيقول لي وعلاش الناس اللي كيدقوا الانسولين ما كيدقوش كاملين عبار واحد؟ يعني كاين اللي كيدق 20 في الصباح، 16 في العشيه، كل واحد وكيفاش. فلا ريبونس سهله، حيت الناس على حسب الخزان شحال فيه. دونك ملي غدير التحليله ديالك وغتشوف الخزان شحال فيه، الطبيب كيعطيك لا دوز اللي غادا تخصك على حساب هذاك السكر اللي عندك زايد في الدم، حيت الماكله ديالي ماشي هي الماكله ديالك وماشي هي الماكله ديال واحد اخر. اما طرق العلاج ديال النوع الثاني فراه كيخصو غير ان ريجيم اليمونتير، يعني تقاد الريجيم ديال الماكله ديالك، وكيعطي الطبيب فنيد اللي كيتشكل. شنو هو الدور ديال هذا الفنيد؟ هذا الفنيد هو انه كيحيد لينا ديك المقاومه، يعني دوك لا ريزيستونس ديال دوك المستقبلات ديال الانسولين ما كتبقاش. يعني الانسولين اللي كاين كيمشي كيلصق في دوك المستقبلات باش الخليه كتستقبل داك السكر باش كيتحول لطاقه. كومسا التركيز ديال السكر في الدم غيبقى ديما مقاد. ندوزو دابا لبعض النصائح اللي غنوريكم باش تفاداو المضاعفات ديال هذا المرض السكري. فاول نصيحه هي تبقى مداوم على التحليله ديال السكر العاديه في اي فارماسي ولا اي باغا فارماسي ولا اي لابوغاتوار. ومن الاحسن كان احسن كل 3 شهور ولا 4 شهور دير التحليله ديال الخزان، توازن الماكله ديالك وتكونتروليها. ديما دير ان ريجيم اليمونتير. الناس اللي عندهم ان سور بوا، يعني اللي غلاض شويه، تحاول ما امكن تنقص من الغلظ. تحاولوا ما امكن ديروا ان فور فيزيك، يعني تحاولوا تمارسوا الرياضه. ومن الاحسن كل عام دير ان بيلون جينيرال، يعني تحليله فيها كل شيء باش كتبقى ديما حتى الا كان شي مشكل كيكون الكشف المبكر، دونك كتبقى ديما بروتيجي. بالنسبه للمرض السكري من النوع الثاني ديابيت دو تيب 2، كيف ما قلت لكم ما كيبانوا الاعراض ديالو حتى انطلاقا من الخمسينات، فراه يقدر يجي حتى الناس اللي عندهم في الثلاثينات من العمر ديالهم. علاش؟ حيت كيكون الريجيم اليمونتير ديالهم مخربق، مدخلين الكوليسترول بزاف ومدخلين الليدان بزاف. ستريس حتى هو تحاول ما امكن تغلب عليه، حيت الا لاحظتوا في جميع الحلقات ديالي ديما كندخل ستريس، حيت ستريس عنده علاقه مع جميع الامراض. دونك حتى الستريس الا كان طالع راه كيقدر يطلع علينا معدل السكر في الدم. يعني الوراثي، يعني الا كان مرض السكر عندكم في العائله ديالكم راه كيدوز وراثيا. هذا هو مرض السكري او الديابيت بالنوعين ديالو. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو، بارطاجيو لا فيديو مع كاع الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل. الا كنتي اول مره غتشوف لا فيديو ديالي ما تنساش تابونو وتاكتيفي لو نوتيفيكاسيون. جو فو دي ا بيانتو، على بروشين ايبيزود ان شاء الله.